السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في جرعة إيجابية. الفيديو تاع اليوم هو عبارة عن تدبيرة كيفاش نخزنوا لي طوماط تاوعنا طازجين وفخاش لأطول مدة ممكنة، وكل ما نحتاجوا منهم نجبدوا كمية اللي رانا محتاجينها. تابعوا معايا الفيديو الأخير إن شاء الله يعجبكم. وإذا عجبكم المحتوى الفيديوهات تاوعنا ما تنساوش تدعمونا بالاشتراك والضغط على الجرس بيوصلكم أي جديد إن شاء الله. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، إلى فيديو آخر إن شاء الله.